الفيديو يا أهلنا الطيبين كتنبيه للناس اللي بيطلعوا وبيستخفوا من نعمة ربنا سبحانه وتعالى. شابكين الناس يا جماعة في مواقع التواصل الاجتماعي، فطورنا عدس وخدانا عدس وعشانا عدس. العدس ده ماله؟ العدس ده ما نعمة من نعمة ربنا سبحانه وتعالى. كويس انت لقيت عدس، في ناس والله العظيم في ظل الظروف دي ما لاقين العدس ده. فيا جماعة الناس ما تستخف من رحمة ربنا سبحانه وتعالى، وربنا قال لكم ولئن شكرتم لأزيدنكم. تمام؟ ولا نحن فيه هسه حاليا ده يا جماعة ده امتحان رباني، ده امتحان رباني. والمؤمن فينا يا جماعة لازم يرضى يا جماعة بالقضاء والقدر بخيره وشره. اصبروا يا جماعة، اصبروا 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 اصبروا، والحياة دي ان شاء الله يا جماعة تظبط، وترجعوا يا جماعة تاكلوا الاكلات اللي بتحبوها، وترجعوا تعيشوا حياتكم واحتمال افضل من الاول ان شاء الله يا جماعة. اتفاعلوا خير وربنا ان شاء الله ما بيخزلنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أطعم عدس ما تقولوا لي، ما تحكوا لي، أطيب عدس ما تحكوا لي، الوابل بس عدس تركي أحمر خطير. ما تقولوا لي، ما تحكوا لي، لا توابل لا بخار لا زيت كتير. ما تحكوا لي، الوابل بس never never الوابل بس never never never. الوابل بس. عدس الوابل ما يحتاج توابل.